بيست باش ننطلقو هكاك. دونك نرجعو للبلان تاعنا، كوم انسيريت لي بوان. توا بداو ركزو على باهي. هذا ال اف بي او، هذوما لي بوان كل اللي انا ما دخلتهمش تابعين السيد لاترا. توا من لاترا بحاجتي نحب ندخل هذوما الكل. باش نعمل ننزل لاترا، يقول لي ايرويز، نمشي للايرويز. توا باش ندخل لي بوان هذوما الكل، اللي بالاكحل هما اسامي دي بوان، اللي بالاخضر هما اسامي الثنايا اللي باش نتبعها. وقلنا قبيله مثال ما بين لاكوب والمير فما ثنية طويله، اذا كان فيها دي بوان باش يدخلهم هو اوتوماتيكمون بعد. دونك فيا من لاترا، فيا يو ام 133 تكتب هوني، بعد كليكي عليها هوني تدخل تو لاكوب ال ا تكتب هوني، ننزل عليها تو. من بعد ساعات يعمل لي ديبوغ، ساعات يقول لي انسيري، يموبليج باش ننزل انسيري باش نرجعو، مي سوف كو ان نجم ندخل اوتون دو روت اي اوتون دو بوان حتى للاخر. كي نخلط للاخر نعمل انسيري ونعاود نمشي ناخد اخر بوان، تعاود تخرج لي باج بيضا ونعاود ونزيد. دونك دوكو وصلنا لاكوب. الوحدة اللي من بعدها، الغوت اللي من بعدها يو تي 18 تي 18 يو تي 18 حتى الاملير. قبيله ضربت المير بعد نحاحي املير. من بعد يو ام 731 حتى التينوت. ساعات ما يخطفلكش حرف ما يقبلهولكش بالطبيعة. نشوفو التينوت وين. فوالا. من بعد يو ان 854 هذيك الغوت نتاعي حتى يكشي البالين. باهي الفوال الاخرانية يو ام 739 حتى ادوار. وعملنا انسيري. دونك نجيو نثبتو. دونك السيد نتاعي هي لاترا، وبعد عندي لاموت، لاكوب، كوكور، اديكا، سيفا، موكدي، مان. بعد امليك. انا اش عملت؟ دخلت من لاترا اللاكوب. لاكوب وين ديجا؟ فوالا من لاترا اللاكوب. نمشيو لاترا، من لاترا اللاكوب فما لاموت. لاموت حطها واحد اوتوماتيكمون. بعد من لاكوب دخلنا لاكوب حتى الاملير. من لاكوب الاملير نحطو لاكوب فوق. من لاكوب الاملير اللي هي اللوطة هاكا دخل كيكور اديكا سيفا موكدي 5 6. دخل كيكور اديكا فور سيفا موكدي فور ما دخلوش. مان كرامو ديكا وي مان. بعد املير. اوكي. دونك من املير مشينا للجينات. من املير مشينا للجينات. ما بين املير والجينات ثم ارجول ازيغا. نشوفو املير بيفكو ها هي، افجير ها هي، ارجول ازيغا. ارجول ازيغا اسامي في الخط للايروي اللي بحذاهم، هما مو حق مكتوبين غاديك غلط، معناتها واحد كان نجم يفركش عليهم. دونك وصلنا بيفكو تشينو. وصلنا لتشينو. من تشينو نطلع تشينو هوني. ميبيل غاسبا بالين. ميبيل غاسبا والبوان نتاعي بالين. دونك هذوما الكل هو دخلهم وحده، انا دخلت بالين. ومن بالين الايطوال ثم 2 بوان نولفي او داكا نثبتهم. ايه ما دخلتش ايطوال، ما دخلتش ايطوال. دونك نرجع لبالين، نعمل ايرويز، تحل في صفحة جديدة،
ومن البالين نحط UM 739 خاطر قبيل عملت انسيري من غير ما ندخل البوان. هوب، من بعد إتوال عندنا مانيكس، بالين نوليو داكا إتوال مع إتوال نمشي ديريكت لدي تي تي أ، تو من دي تي تي أ لي هي تونس باش نمشي نعمل ستاندار أرايفل نتاعي، باش نشوف البيست اللي احنا باش نخدمو فيها نهارتها أون فونكسيون كيف نورمالمون احنا مازلنا في الديبار، دونك عندي الروت نتاعي حتى كشي لتونس اللي هي ساعتين ونص، ساعتين بلوتو. وي حق الفيتاس هوني حطيت 450 باش نحطهم 350 دونك فوالا ساعتين ونص. فلايت ليفل 320 خاطر الوقت يتبدل اون فونكسيون بالفيتاس و بالفونكسيون بالالتيتود والريح اللي عندك الفوق، اي دوكو ساعتين ونص هاذيك هي. دونك فما برشا وقت باش يتعدى قبل ما نخلط لاتيريساج، نجم قريب نخلط لاتيريساج قبل نص ساعة نسمع لاتيس نكلم تونس، فما ديزانفورماسيون في لاتيس. لاتيس هو اوتوماتيك تيرمينال انفورميشن سيستم، معناتها كي تكلمو سي اون بوكل دانفورماسيون يقولك نهارتها البيستي محلولة، المطار محلول ولا الريح منين جاي دا برشا معلومات اخرين، ليتا تاع البيست، فماشي اكتيفيتي مثل باراشوت نهارتها ولا حاجة. في المطارات الاخرين بون في تونس مفماش باراشوت، مي في بلايص اخرين تاع اي ايرودروم فماشي ULM، فماشي حاجات هكا لازمك تعرفهم. يقولك المعلومات هذوك اللي مديتهم لك اسمهم لانفورماسيون، مثال الفا. دونك يتكلم انت في اول مره تكلم للمطار وقت دخلت تقول بونجور، تعرف بروحك ا 320 تعطي الاسم نتاعك منين جاي، يتقول افيك لانفورماسيون الفا، يعرف هو اللي عندك المعلومات هذوكم الكل. دونك اونتر اوتر يعطينا البيست اكتيف. انا طبعا ما عنديش اتيس و جو في انتيسيبي، جونتيسيب. انا اليوم في تونس نمشيو للستار الثاني لو 12 à 11 زولو، الريح جاي من 440 3 نو، نمشي نشوف أكثر أقرب وحدة لل140. أقرب وحدة لل140 هي البيس 19. بيس 19 عندي إكس إيكغيك و زد، نجم نمشي لهوني الوحدات اللي عندنا في الأرايفل إكس إيكغيك زد، ضربة وين بور بيست شنو قلنا بيس 19. دونك نمشي هون للأرايفل الكل، هذا سيد. دونك الأرايفل يبداو من هنا. أرايفل عندي بيست 1 لا، بيست 1 لا، إليميني. رانوي 19 19 وي، رانوي 19 وي، 29 لا، 29 لا، 11 لا، 19 وي، لا لا، 1 1 1 11، 19 وي، 19 وي، 29 لا. حاسيلهم مخلطين، لازمك تاخد 19 الكل، معرفتش علاش مخلطينها ديجا. نختار مثال فورديما 19 والا كلهم ساعات يبداو اسمهم كيف شد فورديما رانوي 19 فورديما رانوي 19، مي انا هي الله اعلم كيفاش تختار. ما هذيا حاجة كي مو ديباس ان بو، نعرف كيفاش نطبقهم، نعرف كيفاش ندير فيهم، نعرف كيفاش نسوقهم حتى مانيوالمون، مي الاختيار هي من اصعب الحاجات. دونك دوكو نعرف انو رانوي 19، دونك نمشي للاف ام سي نتاعي باش نعمل رانوي 19 وباش نختار اي ال اس اللي هو بور دير اكس الله اعلم. بعد يقولي فيا شنو انا هي ستار الاخرانية اللي جيت منها، البوان بلوتو الاخرين اللي جيت منو هو مانيكس. ياهوك عندي مانيكس ونولسي، كواكو انا قبل ما عملت الفول مشيت دخلت شفت شنو يقترح هو مانيكس ونولسي، ومشيت كاليت الثنية نتاعي على مانيكس، خاطر انا اليوم مثل كي عملت الفول نتاعي لقيت هوني فما توربولونس، قلت برا نتعدى من هنا، كي تعديت من هوني تعديت على الفور هذا وجيت على الثنية هذا هو مانيكس هوني، دونك باش نعمل هكا من بعد. دونك وليت بدلت الثنية نتاعي، وهوني كي تتفرج في التوربولونس يقولك التوب نتاعها 350 embedded thunderstorm، معناها فما اوراج انكلو في لي نواج، دونك متنجمش تراه. l'orage يجي من الكوميلونامبوس، الكوميلونامبوس راهو، الكوميلونامبوس هو هذايا، يمشي من اللوطة من الباز تاع النواج حتى يمشي للتروبوبوز، نجيو على التروبوبوز. ترى نشوفو واحد واقف على صحيح من اليمين راهو، هذاك غضب الله متعداش بحذاه بلو دو 10 نوتيك معناتها 20 كيلومتر، تبعد عليه مهما كان كبر طيارتك مهما كان قوتها.
لا تتعدى تحته لا فوقه، ان توكا فوقه تروبوبوز، لا تحته لا فوقه، لازمك تكونتورنيه هذا كانوا في ثنيتك. دونك اليوم مثال في سكاي فيكتور قالك راهو يمشي حتى ل 350 et donc du coup normalement je l'évite. كي حاولت نيفيتيه هنا الثنية لقيتها هي هذيا، باش تراسيلي نعمل هذا الكل بعد نمشي لما نيكست معناتها باش تعمل هذا الكل باش تلقى هذا الكل. بون اليوم ديزون مفماش مانيش باش ندير بلي كونديسيون غيال. باهي دونك نرجعو البوان متاعي هو مانيكس، واش نختار مانيكس هاكا ابروش ILS 19 ستارت مانيكس انسيري، هوب نعمل ريتير ونمشيو نثبتو la luxe, la tra, la mute, la coupe, tout cool, on n'a pas baleine, le levier, ou de étoile. Voilà. شفت هذني نمشيو للمانيكس، ومن المانيكس عندي بوان ماباد، ترى خفت الموجود بوان ماباد، باسكو نجم نراه هوني ولا نورمالمون تلقاه في وسط الخط هذاك، كوما احنا في وورلد هاي نشوفو مش موجود، نمشي لوورلد لو مش موجود، مي باز راهو صحيح.